هل شجرة الدر فعلا ماتت من ضرب الأبقاب؟ شجرة الدر كتبت نهايتها بإيديها سنة 1257 لما أمرت الخدام ورئيسهم محسن الجوجري بقتل عز الدين أيبك. والسبب إن هي أمرت بقتله إن عز الدين أيبك لما تقدم لها طلبت منه شرط واحد، إنه يطلق مراته أم علي علشان تقبل تتجوزه، لكنها اكتشفت بعد فترة إن عز الدين أيبك رد مراته تاني. شجرة الدر ما كانتش شعبيتها قد كده، وعلشان كده أم علي استغلت الفرصة دي، قدرت تجمع ناس كتير ضد شجرة الدر، واجتمعوا في يوم راحوا لشجرة الدر القلعة وجرجروها من القلعة لحد بيت أم علي. كانت مجردة من الملابس والناس عمالين يشتموها بأبشع الألفاظ. ما وصل الموقف ده لبيت أم علي أمرت إن هم يضربوها بالأباقيب، بس ما يضربوهاش في مكان تموت منه بسرعة. شجرة الدر نزفت كتير وماتت، بس أم علي ما سكتتش، أمرت إن هم ياخدوها ويرموها في الخندق اللي ورا القلعة، وفضلت فيه 3 أيام من غير ما يدفنوها. وبعد ال3 أيام خدوها في قفة ودفنوها. أما رئيس الخدم اللي ساعد شجرة الدر والخدام بتوعه، فرئيسهم اتصلب والخدام كلهم اتوسطوا، وحتى وزير شجرة الدر مسلمش منهم، لأن هو اتقبض عليه واتحبس ومحدش يعرف هو حصل له ايه بعد كده.